الحمد لله ربي وفقنا وين لازم نربحوا على وجه الانصار هادو اللي الله يبارك ما خلاو حتى بلاصه من نروحوا راه معانا وحنا بربي ان شاء الله ما نخيبوهمش ونبقاو ديما كيما نقولوا هكذا وكيما نقولوا نطلبوا منهم الجمعه الجايه ان شاء الله الحضور بقوه لملعب رويبح ان شاء الله باش يازرونا وان شاء الله تما كيما نقولوا باش نديروا الحفله تما ان شاء الله مازال ان شاء الله الجمعه الجايه احتفال ان شاء الله يكون كبير في رويبح ان شاء الله الجمهور يكون غافر يكون باعداد كبيره يجي يحتفل معنا خارج صعود تاريخي هذا اكثر من 37 سنه من الانتظار ندعو جمهور جيج لكل مزيامه من سوريا لسيدي معروف يجي يحضروا ان شاء الله يكون عرس كروي في ملعب رويبح الحمد لله مازلنا سون ديفات انا طلعنا ضمننا لاكسيسيون مي مازلنا سون ديفات ان شاء الله نكملوا لي دو ماتش اللي مازالوا نوجهوا تحيه للانصار جميع المشجعين لحضور مباراه القادمه ان شاء الله الحفله ان شاء الله حفلة الصعود في ملعب رويبح حسين تكون بفوز اخر ان شاء الله هذه رساله الانصار تاعنا الاوفياء اللي العام كامل هما يساندوا فينا من اول مباراه حتى المباراه هذه نشكرهم على كل حال هما اللي ساهموا كثير في هذا الصعود اللي بوساونا بزاف كاين واحد اللي مو موديفيسيل هما اللي بوساونا باش ربحنا لي ماتش من هذا المنبر نتحيوهم ونشكروهم وشنو نوجه لهم رساله المباراه تاع الجمعه هذه تاع الاحتفال نتمنى يحضروا بقوه والملعب يقتض عن اخره كما يقولوا ماشي مع الموب تعمر مازلنا ما طلعناش دوكا رانا نحتفلوا لازم يتعمر كومبلي باش نفرحوا مع بعضنا والولايه هذه عندها شحال ما فرحوش وان شاء الله يلبوا النداء ويكونوا بقوه في المدرجات ان شاء الله ان شاء الله نكملوا شامبيون سون ديفيت وندي نطلب من الانصار الحضور بقوه الجمعه ان شاء الله الاحتفال بالصعود ان شاء الله نحتفلوا مع بعض نطالبهم بالحضور بقوة إن شاء الله يكون الحضور أكثر من الماتش تاع الموب إن شاء الله